يا صباح الخير والسعادة. النهاردة هنتكلم عن تركيبات البشرة مرة تانية. جايب لكم معايا زيت تحفة تحفة تحفة، ألا وهو زيت البندق. ده زيت البندق، ده زيت مفيد جدا للبشرة، جايز أكتر فايدته بتبقى للبشرة مش للشعر. ده بيعمل ايه للبشرة؟ ده بيرطب البشرة ترطيب مكثف، بيخلي البشرة ناعمة ولامعة، بيمنع حروق الشمس اثناء الصيف. ممكن يستخدم قسام بلوك. هيستخدم قسام بلوك ازاي؟ هو بيدي لمعه جامده للبشره، هيدهن بالليل وهيدهن الصبح البشره بميه بس من غير صابون، فهيبقى باقي اثره لسه في البشره. فهو هيعمل ترطيب مكثف، هيحمي البشره من اشعه الشمس. يعني هيستخدم قسام بلوك مع الوقت، الاستخدام لمده شهر كامل. مع الوقت بيزيل اثار حبوب الشباب، بيزيل اثار النمش، بيخلي البشرة نضرة. هو أقوى من زيت اللوز شوية، ولو اتخلط عليه زيت اللوز الحلو وزيت اللوز المر بيبقى جميل جدا. دلوقتي زيت البندق ده هنستخدمه ازاي؟ زيت البندق اهوت، ريحته جميلة جدا، خطير. زيت البندق ده بقى هنحط عليه نقطتين زيت ورد، وهنستخدمه كل يوم الصبح. هندهن بيه بشرتنا كمنظف، ونستخدمه بالليل كمرطب. هندهنه بالليل طبقة بسيطة جدا قبل ما ننام على بشرتنا، طبقة بسيطة جدا، وهننام بيها. وهنقوم الصبح نستخدمه بقى تاني مع الليمون. هنجيب نقطتين تاني نخلطهم مع الليمون، وهنستخدم كده تدريجيا لتنظيف البشرة من غير صابون خالص. لو استمرنا على كده مش هتحتاجوا تدهنوا طبقات البوهية وانتوا خارجين، طبقات السكينة المعجون وكم طبقة بودرة. ده ما يليقش أصلا على البشرة، ده بيليق على الحيطة بس، ده بيجمل شكل الحيطة إنما ما بيجملش البشرة خالص، بالعكس بيضرها، لأن كله مواد كيماوية. والشكل العام بتاع الوش وانت ماشية في الشارع كده، وبيستهلك من طاقتك الصبح كتير ووقت كتير، وبيستخدم وبيستهلك فلوس. وتفضل الساعة تقريبا تعمل في مكياج الصبح وبتمشي في الشمس في جو تراب وشمس، الحاجات دي بتسيح وبتبقى على البشرة وبتجعد البشرة، وبيبقى شكلها مش ظريف خالص، بتبقى حاجة بشعة. يعني انتوا ماشيين بالعكس، يعني حتى المكياج ده لو انت شايفة ان هو بيحلي، المفروض ان انت هتستخدميه في البيت. يعني هتستخدميه في البيت في جو بعيد عن الشمس والحاجات دي، هتستخدميه في البيت وهتزيليه تاني بالكريم. يعني انت ماشية بالعكس، بتستخدميه في الشارع وبيبقى شكله ملفت، وبترجع البيت يعني بتقعدي من غير مكياج خالص، فده صعب جدا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، والفيديو الجاي برضو عن البشرة والشعر. والسلام عليكم.